شانيل، دوك الدور الموضه، يقول لك هذا العام اختاروا في الخريف الوان غامقه، بارده، باهته، satin، gris هذا، ولكن داكشي ديال الدور الموضه. هذوك هما اللي كيلبسوا العالم على الذوق ديالهم هما. ما صعبش كتلبس بوحدك انت، لا، العالم كيلبسك. راه فاش يلاه بدا على الاول الحجاب كان قليل، كتلقى شي وحده ولا اربعة متحجبين في المدينه، لا، وداك اللي كيلعب بالمئزر قليل. شي يقول لك في البداية ديالنا حنا معروفين جوج السنيين راه عندهم المئزر، هما اللي كيلبسوا داك شوية. بدا الحجاب كان كيتطلق كامل، ما ديك بدا كيدخلوا تحسينات على الجلابه المغربيه. الجلابه، راه الجلابه ندخلوا تحسينات، ضربوها من الجناب، اللعيبة فتيحه من هنا ومن هنا، بداو شوية فتقوها من الوسط، شوية مشاو من الجناب يفتقوها، شوية طلعوا فوق الركبة، شوية تجيري، يعني تبعوها ولا مقص، قرطوها مزيان. راه الجلابه المغربية تعرضت لمجزره خطيرة. خصكم ديروا بيان ادانة الاعتداء على القلعة الصامده اللي هي الجلابه المغربية. كذلك الاخوان بداو باللحيه، لا، شوية كيضربوا شوية من الجنب، شوية انت كتلقى واحد دار واحد الشريط من هنا بحال داك العلاج ديال السطن. باش ما تقولوش انا هجمة على هاد الجيران، هات ودقات، حنا ما المشكل. انا كنت مع شي طلبه حنا في الجامعة، كانوا ناس عاديين في الشعر ديالهم، كان كاع اللي كيبغي يكريبي الشعر كيبغي يكسر، تيجي كيكريبي كيدور داك الماء، كاين شوية ديال السكر والماء كيدير شوية. ما كانش هادشي ديال هاد الجيل وهاد، كان ضروري ماشي مشكل. مثلا الشباب قلت لهم ديروا في شعركم داكشي اللي بغيتو، دير الكرون هنا، صباغ هذا بالزرق، هذا بالصفر، عاود هذا سمك هنا، دير طانكه هنا، ديرها في الخرب، المهم عندك هذه، هاك اللي ثلاثة الحوايج ديالكم، وحده عطيوها لي انا. الشعر ديالك لعب فيه، دير الصفر، الاخضر، دير قوس قزح، ما شغليش انا. صلى على النص وخلي النص لابس، دير نص بصله ونص قطن، المهم ما شغلكش شعرك، العب شعرك كيما بغيتي قبل ما يبقاش. ما حدو كاين وانت باقي الله بديك السن ديال المراهقة، المهم جرب الموسيقى، اسمع اللي بغيتي، حيت الموسيقى ما هي اللي تقاقيب منظم. المهم تصنتي دروك ودنيك. بالنسبة للباس، كب على الدانكري جميع، حيد ركبه، خليه ركبه اخرى، المهم شرك السروال من هنا، قطع من هنا، المهم شعر، الموسيقى، اللباس، حاجة وحده، قرقوبي لا، مخدرات لا. عرفتوا علاش؟ لان هذاك الدماغ ديالك الا بقى نقي غتزيد واحد شوية يقول لك راه كترجع مشرقل وغادي تقاد، وإلا ضربتي هنا غتبقى مشرقل حياتك كاملة. ولهذا ثلاثة ديالك مشط بهم، الا النور اللي عندك في الداخل خليه ما تقطعيش. واحد دار لي هذا، يعني حتى كيجيو الطلبة العاديين مساكن فقهاء خنفساء قزع، يقول والله التفخ والله التقديم والله ما فاهم والله التلف ولا الشويكه اللي راه كويطه هاد اللعبة. واش كيدير هذا؟ كيمشي عند الكور، كيبدا كيتكونيكتا معاهم، كيقول لي او الشعر ديالك زوين، غنصيفط لك شعره من هولندا وغادي ندير لك كذا وكذا، وكيجروا عنده. لا علاش حنا ما نشدو عنده؟ يلعب مع راسو شعرك كيما بغيتي، وهذا الدماغ ديالك يبقى نقي. واش عرفتوا حنا ولا دابا كيقولوا واحد الشعر رفعوه، قال لك ماشي القلوبين، الشعب يريد قرقوبي والفاني. بالك دوك ديال الرجاء والوداد، وشي واحد قالوا، ولكن قالوا على اللسان ديالهم، هادشي ما كاينش، ولكن قالوا على اللسان ديالهم. الان باش تعرفوا بان هاد الدنيا كاملة الان نتوما يعني تلاميذ، ثم طلبه، ثم تخرجوا، ثم كاين اللي غادي يدرك الفيلا والسيارة وكذا، كاين اللي غادي يغسل السيارة لصاحبه. هذه الدنيا هذه، حيت القراية كاع ديالنا حنا كاملين هاد المسحوقين هاد الفقراء، القراية ديالنا فين كتدينا؟ كتدينا باش نخدموا عند ولاد، كتقرا باش تخدم عند ولادهم هما. انتوما كيمشيو كيكملوا في كندا وكيكملوا بواحد الفلوس كثيرة اللي ما تقدرش انت تمشي بداك ال rythme ديالها. انا نعطيكم مثلا سي دوكو، عرفت شحال كيقراو في الشهر؟ شي 4000 درهم ولا غير تخربيق. ولا عاودتي القسم تعاود تخلص نفس الثمن. يعني هاد السيد غادي تخرج، نتوما غتقراو قرايه ديال الفابور، قرايه ديال الفابور كتأدي بكم تخدموا عند ولادهم هما، حيت كيكمل في CEFDECO كيدير 4 سنين اخرى في كندا ولا في امريكا ولا في الالمان، وكيجي un cadre supérieur de كذا تخربيقات من هنا من هنا باش انت تقدم ال concours وتجي تخدم عند ولدك. وهذا الامور راها مقاده مفرقه. دابا ما تطمعش انت تولي وزير ولا مدير ديال l'ONA ولا ديال دوك اللي كيربحوا 40 مليون في الشهر و30 مليون في الشهر. الا هبطتي شي بويره من قنعوا كلها وحسبوا الحمد لله، ها لقيتيها باقي لا باقي شي بلاصة تما. ولهذا كيمشيو ديك القراية ديالهم مثلا كيدفع، حيت حنا كيقراو ديك التلاوة ديال القراءة، التلاوة كيقرا اقرا فيها انت وتخليها لخوك، وخوك يخليها لخوه، وتعطيوها لولد الجيران، والجيران عطاها لاخر، حتى ما كيبقاش شي واحد كيقرا تما يقرا، وكتحطها بحال وثيقة الاستقلال قراو فيها الجدود كاملين. دابا لا، دابا كتقرا وتقطع حمار سطل مقراج، في الاخر كتلقى الكتاب كله مشى. الا عاودتي القسم تشري واحد اخر انت براسك، الا عاودتي القسم تشري واحد اخر. اذا هنا الشركة تستهدفون جيوب المواطنين. كتسمع ما يقول وقد نظم محو الامية هكذوك، وراه الا محيت الامية صعيبة. واحد السيد كان عنده واحد بغى جا السيد علمو الحروف A B، كيعلمو كيدير عارف A عارف B، المهم 4 سنين كيقرا في بغداد حفظ. واحد النهار غادي بيه الكروسه ويوقف، هرس عليه العصا الاولى، العصا الثانية، ما بغاش يتحرك البغل، هو يتكارى الحيط ويشعل واحد الكارو ويركب، دار هك هز راسو لقى خطر المرور، قال لي ندمني وديك علاش قريت. يعني نهار تعلموا تقرا وتقولوا كيفاش وعلاش ومنين وكذا، غادي يلقى معكم مشكل مسيرين اذا تستمروا ما قاريش. ولهذا محو الامية كيديروا واحد الامور ماشي. هانتوما شوفوا غير مصر، هذاك فلسطين، الفقر والقرايه، الجوع والقرايه، القصف والقرايه، المدرسة مدقدقه ما كاينش فيها، الدخان طالع من المدرسة، والدري غادي يقرا مع الصباح، يلاه زكا الحرب اليوم الصباح غادي يقرا، المدرسة طايحة، الفوسفور الدخاخن طالعه وغادي كتلقى الصباح المدرسة عامرة. حنا ما المدرسة كاين الجريدة ومقاده، واه كتسناو في السبه. كنقول للاستاذ شحال دعينا مع الاستاذ بالمقلوب، يا ربي الاستاذ يجي وتعطيه الصحة، قال بيدك وكتدعي باش معاك القضية مع ولي الجابه، وجات في انفلونزا الخنازير. شحال من واحد من المدرسة عندك وليدي تمشي راه انفلونزا الخنازير كدور قريب، شوف بالك شي واحد عطس حدا راسك كيف كيعبد طاحوا باش يجلس مع الميكروفون راسو. بينما تما في فلسطين كاين ذاك القصف الكيماوي ومع ذلك مشاو الناس يقراو. ولهذا كتلقى فلسطين علاش واش خلاها تحرر؟ لان الناس ديالها واعرين. المراة الفلسطينية كتشد ولدها وبنتها كتقول انت يا امية وانت يا غسان تروحوا للمدرسة مشان هيك اليهود ما يسبقونا وما نكون شعب متخلف. حاضر كيشد في يدو يلاه كيخرجوا مع الباب، يلاه المراة كتسد الباب كتسمع ديك طارت شي بلاصة، انا كتحل الباب وتقول لهم رجعوا، سدات الباب. اش كتقول؟ يا ربي احفظ الاولاد مشاو يقاتلوا هز الكتيبات ديالهم وغاديين يقراو والدبابات وكذا وكذا ماشي يمشيو يقراو. بينما حنا غير انفلونزا الخنازير شحال من مدرسه سدات، الرواح ديال الحلوف هو المدرسة. حنا ما عندهمش مشكل. اول حاجة واحد الخطرة كانوا نوضوا شي اضرابات، شاف الوزير في وزير الداخلية شنو قال؟ يعطي الزعتر العطلة، عطاو عطله، باقي الاضراب يزيدهم عطله اخرى. حنا العطلة هي السهلة عندنا، عطية العطلة. بينما تما في فلسطين في العطلة ورفعت حماس ما عرفتش شحال من حزب يحفظوا في العطلة في الصيف، كاين لا شواطئ لا القديمة، كاين الحصار قعدوا ضرب القران في الصيف. لهذا انتم ان شاء الله نهار توظفوا وتخدموا السيارات ديالكم يكونوا مع. مع الاخوان. هزوا المواط، هزوا الكوامل بالسيارات ديالكم، وصلوا ديورهم، هبطوا، ما تنعس حتى الاخر حتى كلشي وصل للبلاصه ديالو. تستعمل السيارة ديالك في سبيل الله، الدار ديالك، جلسات، لقاءات، هنا المنظر ديالك، بارك فيك. ولا كتسموا نتوما رساليون، اطور مجاهدة، ما كاينش نقول لك مثلا الاتحاد الدستوري مثلا ولا الاحزاب الاخرى عندهم الاطر ديالهم، ولكن ماشي بحال كل داخل سوق راسو، عس على المنظر ديالو بحال المش كتبان كيخطفها. ولهذا نتوما الان في واحد الوضع مزيان، عندكم هادشي ديال الانترنت وهاد الامور كذا، شي ما كانش. ف بغيت نختم بواحد المستملحه، ولكن كاين واش مستملحه تختم الامور بحال هادشي ديال جوجل. قلت هادي ثلاثة مسافرين جايين في الطيارة، ثلاثة طباء، الطبيب ديال الجابون، عقلتو الجابون، الجابون تكنولوجيا الصناعة، جاهم تسونامي كلشي دقدقو. اول مرة كنشوف جابوني عيني بحالنا تخلعني، حل عيني لا الجابون كان كيشوف من الشقة ديال الباب. اول مرة كتلقى الجابون عينيه كبار تعدلو. علاش؟ لان داك الشيء اللي شفنا في الانترنت شي حاجة ماشي سهلة. 10 متر ديال الماء، تصور دوك الفرفوات الكبار اللي كيهزو الخضرة بحال الرباعات لو كيتهزوه وقلبهم فوق الحيط. باطو لقاو كيدور في المدينة، لقاو دخل تحت القنطرة وغادي وغادي كيعمرها تاني في واحد القرية، هزوه هو ما شربتين حتى لطوكيو. خرج من طوكيو قال واحد كنت في ناكازاكي. داكشي كان مجهد، غير طبيب جابوني وطبيب ديال الشينوا وطبيب مغربي جايين في الطيارة، بداو كيهضروا مع بعضياتهم، قالوا قصروا شوية مع الطريق طويلة. قال شنو؟ قال لي الطبيب عندكم كي ولا؟ قال حنا الجابون، حنا الواحد كطير ليه اليد ديالو، كنصايبوا له واحد اليد اصطناعيه، كيدخل الملاكمة كيطلع كيدير كاس مزيان. قال لهم نتوما في الشينوا؟ قال حنا الشينوا الواحد كطير ليه الرجل ديالو، كندير ليه رجل اصطناعيه، كيلعب كيوصل المونديال كيدير كاس. قال نتوما في المغرب؟ قال ويلي طوح الطيب بالسيف الواحد كيطير ليه الراس، كنديروا ليه قرعه كيوصل البرنامج.